هم كاين اللي يقول الشيخ شمس الدين متزوج بواحدة، واحد يقول باثنتين، واحد يقول بثلاث، وواحد باربعة. الشيخ شمس الدين شحال متزوج من واحدة؟ كاش اللي يقول بخمسة ستة. مازال. مزيان، الحمد لله. يعني عجيب هذا الامر. اولا الانسان كي يتزوج هذه مسالته الشخصية، وكي يحب يزيد يتزوج مسالته شخصية، وكي يحب يزيد الثالثة مسالته شخصية، كي يحب يزيد الرابعة يروح يقول لي ما تخطب له. هذه مسائل عائلية داخلية. انا نتعجب ليه عنده الوقت، عنده وقت باش يطلع لك الحسابات وكذا. الحمد لله انا ربي نعم عليا بزوجتين. عندي زوج زوجات وعندي البنين والبنات الحمد لله. شحال عندك؟ صالحون. شحال عندك عدد الاولاد؟ الحمد لله عندي الله يبارك، عندي 10 بنات واربعة ذكور، ودعوت الله جل جلاله ان يكثر لي البنات، لان النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من رزقه الله بنتا فاحسن تربيتها واحسن تسميتها كانت له حجاب من النار. ما يعرفش يسمي بنته j'en ai marre. ها شفت لو كانوا يسموا كيما جات، فاحسن تسميتها واحسن تربيتها كانت له حجاب من النار. وانا ما نخبيش عليك، انا نسحق سخانه النار ما تقيسنيش، ماشي غير النار نفسها. الحجاب الاول ما لا ربي يرزقني البنات وان شاء الله يزيد لي. وتكفلت ببنات، عندي بنت متكفل بها وعندي بنت ربيتها اروى، هي موجودة الصورة هذه. اروى يماها ماتت كي كانت تولد فيها، يماها ماتت كي كانت تولد فيها، فجدها عجوزه كبيرة ما كاش شكون يديها، فديتها عندي فقعدت عندي 3 اشهر. في البيت كامل شحال عندك بين اللي مربيهم واولادك شحال؟ كلش ممكن يصل العدد الى 16 انسان ولا، بصح كاين ابناء اولادي من الرضاعة، راني نقصد لك. كاين اللي مربيهم من الرضاعة، كاين يتامى مربيهم، كاين ولا الحمد لله انا ايما انسان نقدر نربيه نربيه يعني.